السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نتحدثوا على واحد المرض اللي كيعانيو منه الفلاحة في الزراعات نتاعهم. الحديث نتاعنا غادي يتمحور حول زراعة البطيخ أو الدلاح، وكما تشوفوا هذا مغروس بطريقة طبيعية، يعني فقط الماء والسماد البلدي اللي هو الغبار. والمفارقة العجيبة واللي جابت هذا المرض نتاع المن لهذا الدلاح هو أنه شهر 5 يعني داز تقريبا كله ضبابة، يعني حتى الشمس قليلة. وبحكم أننا كنزرعو هذا الدلاح بطريقة طبيعية، فحبينا ما ندخلوش بالطرق الكيماوية باش نعالجو هاد الآفة، خلينا الأمور تمشى بطريقة طبيعية. وإلا تيسرت الظروف المناخية إن شاء الله وحادت الضبابة وبدا الحال كيسخن، فهاد المنتوج الطبيعي ديال الدلاح غادي يكون متوفر إن شاء الله في الصيف بحول الله.